لي 3 سنين و6 شهور والحمد لله. طب انا واخد 8 سنين خدت 3 سنين الحمد لله. مش عارف اقول لك ايه، حاسس ان بتولد من جديد الحمد لله. احساس ما توصفش يعني. الحمد لله شكرا لله. الحمد لله رب العالمين، نحمد الله على كل شيء. الحمد لله ربنا بعت لنا الفرج ونشكر اللي قام على خروجنا يعني. الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد يعني. بس في ناس ثانيه زينا برضو مظلومين، يا رب يطلعوا زينا يعني ان شاء الله في وقت قريب يعني. ان شاء الله رب العالمين. قوم يا ام رب العالمين بينا يا ام رب الحمد لله.